لو ما عنتي بحدش حسب ناي بيزنس متينا لنا لو ما عنتي نريو بزعبا ناي انجريفين بيزنس هنا خندر لو ما عنتي إذا بيزنس إذا بوحد جنزب كتجمرة تخيلها كم تصحفكم لي مبزحتكم ب150 شح انتي عينت بيزنس كنجمر نخيل زولكمني إذا الصراحة إذا أبقى زخاخ تجمرة تخيلها ب150 شح مالتي إذا بيزنس إذا بتعمل هوت كيكيو كم متن لعلة هدلاي بيزنسيو ماشين كتعدقال لك لابتوب كتعدقال لك حانتي ام دي اف كتعدقال لك تا ماشين كاب 7 شح كسع 120 شح توصل لابتوب زخونه لابتوب تقبلها كاب 20 شح كسع 4 شح توصل ام دي اف كا حدا عابي ام دي اف تغزيكم بوخ جمرو تخوليكم مخنياتو حدا 4 سرحون كسرحكم سلازخل 4 شح واغو حجي طغلالاسي ب150 شح جمرو تخول سرح يزي اتسرحها تا ماشين تأمرنيا ماشينة إنجريفيا تقبر عندك قاصلت يتسرح تقرر زلوخا عندك قرص تبعلا سخات راح فتا لابتوب تاتدليكا ديزاين ديا فوتوغراف ديا وي زخونه ناي ادفرتايزين سرح ديو قال افتا لابتوب تقتوا بدحريو تلاقبلا بعليا تسرحنا تسرح دحراي نسخه تمصبباق ديو كالمال تحاوسلو تخون تخل بنيشتي سلازي جمركا ግን نيشتي አይኮነን ስራሕ 50 60 خما عينت ماشين ገዚኦም بعاب ዝሰርሑ ሰባት አለው ዕሩክተይ አነ ንባዕለይ ኮሙ ፕሮጀክት ስለዘለኒ ኮሙ ወርክሾፕ ስለዘለኒ ሓደ 10 ማሽናት አለው አነና ሕጂ ፎቶግራፍ ناي ماستاوقيا زي ناي ادفرتايزمنت زي مواعوعي لوغوتات بزح ነገር ይኻ ትሰርሕ በዛ ማሽን እዚኣ ሕጂ እዚ ፎቶ ናብነት ከምዛ ዓይነት ፎቶታት እዩ ከምዛ ዓይነት በቃ ሰዓት ብዙሕ ነገር ሰዓት ናይ መንደቕ በዛ ማሽን ክትሰርሑ ትኽእሉ ኢኹም ብዙሕ ነገር ክስራሕ ይካኣል በዛ ማሽን እዚኣ حجي ب150 تجمروا لكم يلكم الله وصاتا دارغا زيرو اتا ليزرا تا انداك اصلت تسرح اب كلت عامت اب عامت يا اكستاين تخونت مغيار انت دليا مالتي بزح سرح تسرح تخيليا نمعالتي 24 ساعات كتسرح تخيليا كابشو مونتخ صاب 15 سرح وين كتسرحوا لا تخوليكم ግን በቃ እንዳውስኩም ተኸይድኩም ከም ፋብሪካ ነገር ወይ ከም ዓብ ትካል ነገር እንዳገበርኩም ወቅት ከዱ ተደሊኹም 10 20 30 40 ጌርኩም ክትሰርሑ ትኽእሉ ኢኹም እቲ ቢዝነስ ብኸመይ ንረኽቦ ሓደ ንጊፍት ንህያባት ንአድቨርታይዝመንት ኖርማል አብጎዙ ንኸኦምጦ ዝደሊ ሰብ نبوزح نجاراتي أتي تشوتوا للسب مالتي كاب هذا جزء بقى خلال كاب مبال أب سوشيال ميديا بوستن دا جبركم حساب أورحي بوزح تزازات كتقبلوا تخوليهم كلاي مسن دا فوتو بيت مالتي دا سألاي كيدكم تزراريبكم كتقربوا لهم تخوليهم تزازات كقبلوا خلوا خنقرهم خوليهم ببزح منقدتات كتصرح له تخول سراحي مالتيو انا حجي اتي واقاتات مشطا خاب شحن 500 كساب 4 شح يزلو ازي عابي قال فتراتات زحاتت تخوينخا كاب 10 شحن لعلخ تخفلو تقول يقوم جن ات نورمال سراح بغلت شحن 500 يحيزلكم زلخو كلتا سراحنا معال انت دا تصرحو خيلكم 5 شح ترخبوا لكم نورحخا 150 شح ترخبوا لكم اذا حجي بنورمالي نحنا حدا غزي 20 30 نشطولو غزي له انتايو اب بفلاي اب غزي وانات مرعى اب غزي وانات استفلالي نغرات كمتن لعلي يزسرح كمتن لعلي افت زداخمو لغزيخا
بوحدو قرب تسرحو مالتكم سلازي بالانس ክትገብርዎ ከለኹም ንመዓልቲ ድሓን بوحدو خلت ተሰሪሕኩም ኣለኹም ንበል ወጻአታትኩም ብዙሕ ወጻአታት ይብልኩም እንታ MDF ያቀንድ ወጻአታትኩም ካለ ናይልቺ ናይገለ ውሕድ እዩ ብዙሕ ክስታይ አይኮነን ስለዚህ ንበል 25000 ንወርሕ ውጽኹም 125000 ኻ ኔት ፕሮፊት ማለት እዩ ትመኽሰብኩም 125000 ኸውን ኣሎ ንወርሒ እዚ ሕጂ ከም ፍጥነትኩም ይዝኸውን ዘሎ ኣነ ይፈልጥ ኣውሽተ ሓደ ዓመት ብጣዕሚ ካብ መጠን ላዕሊ ዝሰርሑ ሰባት ፈልጥ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ዝበፅሑ ሕጂ ሰፊሕ መሬት ተኻርዮምስ ብደረጃ ፋብሪካ ዝሰርሑሉ ዘለዉ ሰባት ይፈልጥ ኣብ ከባቢ ፊጋ ኣለዉ ልክዕ ምስ ጀመሩ ነቲ ስራሕ ኣብ ውሽጢ ሓፂር ግዜ ዓብ መሬት ተኻርዮም بفابريكا درجة صرح لزولو فابريكا بقى انتي مخبلكم عب وركشوب قال ازي نايسينس عبيت ماشينات الله بزعبات عبيت ماشينات كنزراربينا ازي حجي سينسي انغريفر قال قالو ابز وانزي كمستفولتو ازي ناي ستيكر ناي غلمله ادفرتايزمنت منغست خلكيلو له كله ديجيتال يغبر يلو تعبيتي نايسينس ماشينات كا نزي زسرح እሱ ንበይኑ ሂዘልኩም ክመጽእ እዚ ግን ሕጂ ከም ዝበልኩኹም ብ2500 ሂዘልኩም ኣሎ ካል እዚ ናይ ኣድቨርታይዝመንት ስራሕ ንኣብነት ሕጂ ሽመይ ኣሌክሳንደር ይምሽ ብትግርኛ ኣሌክሳንደር ኢሎም ንኽጽሕፉለይ በበይነን ቆራሪጾም ማለት እዩ ነታ ሓንቲ ፊደል ነታ አ 3000 ዘኽፍሉኒ 3000 ነታ አ ትብል ጥራሕሲ 3000 شوعت فيدلات تقينن 21000 كخفلونه مالتي نتا ألكسندر تبل صحفت تراحي احسوكم نزلخو اب كله بيت مغبتا ديو اب كله زخونه بوتاتات كيدكم بخندي اسرحكم وزي ادفرتايزمنت يلكم حتتوم بتاع مخبر معاتي اذا كمان نتا نيشتي ايلكم 3000 تعاب خندي مخانه ايفلطنه سلازي اذا نايسينس ماشين سرح كمتن لعل زواص سراحيو بزغاطامخا سابورت غبرونا كابانا عدغيخم دحان بز تمصيخمني ولا بشيح قرش خنشوطلكم يناتي تي برودكتنا صقم يلن سابورت غبرنا يخم يغني لي